بعد أن نشرت صور للفنانة المصرية نجاة الصغيرة وهي ترتدي النقاب وتجلس أسفل عمارة الشربتلي التي تقطنها الفنانة، وذلك بعد قرار إخلائها وبسبب التصدع الذي أصيبت به العمارة. وذكر مصدر مقرب من نقابة المهن الموسيقية في تصريحات صحفية أن هناك مكالمة جرت بين نقيب الموسيقيين الفنان هاني شاكر والفنانة الكبيرة نجاة الصغيرة، وذلك على أثر تداول صورة للسيدة ترتدي النقاب جالسة أسفل عمارة الشربتلي في الزمالك والتي تضررت من أعمال حفر المترو في القاهرة. وأكدت الفنانة نجاة الصغيرة للفنان هاني شاكر أنها تعيش حياة كريمة مع ابنتها، وأفصحت له عن مكان إقامتها الجديد، ولكنها طلبت منه عدم إخبار أحد لرغبتها في الابتعاد عن الأضواء ولعدم محاولة أحد الوصول إليها. وأكد أن النقابة كانت تتواصل بشكل مستمر مع الفنانة الكبيرة لتطمئن عليها، ولكن بعدما غيرت مقر إقامتها فقدت الاتصال بها حتى استطاعت النقابة التوصل إلى مكانها عن طريق بعض الأصدقاء بعد أزمة الصورة الشهيرة. لذلك رفض الفنان هاني شاكر الإفصاح عن مكان إقامتها مع ابنتها احتراما لرغبتها. في السياق ذاته شددت الفنانة على أنها مكتفية من الناحية المادية وأنها اعتزلت الفن قبل 18 عاما ولن تعود إليه، كما أوضحت أنها طرحت أغنيتها الأخيرة كل الكلام مطلع عام 2017 لأسباب خاصة ليس من ضمنها احتياجها للمال كما أشيع في تلك الفترة، بل أنها تعاونت مع كبار الكتاب والملحنين والعازفين لتخرج الأغنية بالشكل الذي تريده. يشار إلى أن الأغنية المذكورة من كلمات الراحل عبد الرحمن الأبنودي وألحان طلال وتوزيع يحيى الموجي ومن إخراج هاني لاشين. وكانت أجهزة محافظة القاهرة قد أخلت قبل أيام عمارة الشربتلي بمنطقة الزمالك بعد ظهور ميل بها أرضي أثر على العقار، وهو ما استدعى إجلاء السكان لحين فحص البناء من اللجان المختصة. وانتشرت الصورة كالنار في الهشيم مما أدى إلى حالة من الخوف والقلق عند جمهور الفنان على أوضاعها مما استدعى تدخل النقابة.